يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هذه كتائب الشهيد محمد الابيض. يا الله، الله اكبر. كتائب الشهيد محمد الابيض. اللهم صل على محمد وال محمد. وين وقع؟ وعلى قلب خالد. بسام، اذا انا تباوع مو تبقى راسك، راسك جيب وجهك وتعال. يا الله هشام، هذا هيك على الشيطان الاتحادية قاعد يطيح، ادفعه هيك. جيب لي ماكو بيوت من هذا. يا اخي شلون ما هاي بيوت قبالك، هاي كله. هذا الشرطة الاتحادية ما قاعد يتقدمون بس. هذا من رفع تعال راح كان مستوى واحد. لا مو علو، علو صار علو رفع حيل. حلو حلو، يروح بعيد ازيد. علو يروح بعيد ازيد. اكو انتم اتصال وياهم؟ يلا بس. اتصالك وياهم ولا لا؟ يلا بسام، يلا. ايه. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يلا يلا طول يلا. لبيك يا حسين. راسك. الله اكبر. وقف وقف وقف، بس وقف، اصبر لحظة. جايب مو شوفه يبين. ما جايبين. قطع سلك من الكهرباء، حرامات. بسام، هسه شو تسوي؟ يا اخي لا تخلوه بمكان واحد، باوع هيك هيك فوق، هيك فوق لي، بس فوق لي اياه هيك. اي. ثبت، يلا ثبت. ثبت، تدفنه ثبت. بايدك. يلا. تدفنه يلا حيدوني. بايدك، يلا حيدر. يلا. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. وقف بسام. ثأر الشهيد محمد الابيض ان شاء الله. منصورين. بعناقنا ان شاء الله. تكبير. الله اكبر. يا الله، لبيك يا حسين. الله اكبر، الله لبيك اكبر. يا راسك، حسين. راسك وخر. طيني طيني. لا هاي بسام كان شو ظل انا. يلا هسه صار تقدم حيدر. ايه. حيدر، انصب هاونك اللي قدام. اخ ازم. مصطفى، كافي؟ كافي. لا لا لا، بعد اخر واحد. لا، ابو علي، ابو علي، ابو علي، اساسا ديت تصوير ابو علي. هذا راد غاز وانت مو تعرف بيه يا هشام. كافي فوق ال10 قنبورات. يلا كافي. كافي كريم. بالتقدم بعد. تصوير.